ماشي مم. اوكي. متأكد ان هو بيسجل؟ شيك بس عشان ايه. لا بيسجل. طيب تمام، عشان ما يحصلش حاجات مش لطيفة يعني. مم. تمام ماشي، اتوكل على الله. انت مم. بتقول حاطط خطة. انا حاطط خطه ان شاء الله، يعني ان شاء الله حتى فيما بعد اول ما اخلص بس امتحانات هبدا اعمل عنها فيديوهات ان انا هنفذ بقى الخطه ديت، وان شاء الله نجيب بيها عميل مع بعض، حتى ليه يعني على اكونت جديد هنعمل هويه جديده مثلا، وننفذ الخطه ديت ونجيب بيها عميل. فانا قلت اقول الخطه ديت للناس عشان برضو الناس تبدا فيها وتعملها. خطه ممتازه جدا حرفيا، انا عرفتها بعد تدوير كتير ونفذتها، نفذت جزء منها بالفعل وجبت منه عملاء. آه، لكن محتاجة إنك تركز علشان توصل بقى للأسعار المونتاج العالية والكلاينت التقال وهكذا يعني. فمحتاجة منك تركز شوية وهتتعب شوية. أول حاجة، أنت بعد ما تتعلم البرنامج، سواء بقى هتمنتج على كاب كات، على دافينشي، على بريمير، على افتر افكت. احنا مش بنتكلم على برنامج معين ومش بنتكلم على المونتاج، احنا بنتكلم على انك ازاي تجيب عميل. دلوقتي انت فيديو اديتور. فيديو اديتور دي شغلانه زيها زي اي شغلانه تانية فريلانس موجوده في العالم. فريلانس زي ايه بقى؟ موجودين حوالينا بس احنا مش بناخد بالنا منهم. زي النجار. النجار ده على فكره شغال فريلانس، هو راجل مش موظف، هو صاحب ورشه وصاحب شغل بيعمل حاجه للناس، او الناس بتجيله عشان تعمل عنده شغل. هنضرب مثلا هنضرب مثال مثلا ان احنا هنقول انك هنقارنك مثلا واحد خياط مثلا. فانت الخياط ده، هنقول مثلا لو خياط بادئ يتعلم الشغل بتاعه، اول حاجه هيبدا يدور هو محتاج ايه. هو محتاج اول حاجه مكنه خياطه اللي هي الجهاز بتاعك، سواء بقى امكانيات الجهاز بتاعك كبيره، امكانيات عاليه، امكانيات قليله. فانت هتبدا بقى باللي معاك. والله ربنا ان شاء الله هيكرمك وهتبدا تطور في الجهاز، لكن اي حاجه تمشيك لحد ما تبدا توصل لعملاء. او لو انت عندك شغل جانب بجانب المونتاج، او انت مثلا انت عندك شغل وعايز تعمل منه شيفت كارير وتروح انك تشتغل فريلانسر في المونتاج، فانت اكيد مش هتسيب شغلك، لا انت هتفضل في شغلك، وبجانب شغلك هتبدا تطور في جهازك من الدخل اللي هيجيلك، وتبدا في نفس الوقت تتعلم المونتاج. فالخياط ده نفس الموضوع، اول حاجه بيبدا يشوف المكنه الايه اللي هيشتغل عليها، لقى المكنة اللي هيشتغل عليها وخلاص. بعد كده هيبدأ يتعلم الخياطة. الخياطة فيها حاجتين، فيها انك تستخدم المكنة علشان تخيط، وهي انك في الحالة دي هتستخدم الجهاز علشان تعمل فيديو. وفي الحالة دي ان هي تعلم البرنامج، سواء بقى اي برنامج زي ما قلنا مش هتفرق، لكن انت هتتعلم ازاي تفتح البرنامج، تحط الميديا، تنظم الميديا، تحط الافكتات، تعمل كل حاجة على البرنامج، تتعلم الادوات اللي هتنفعك في الشغل. انت دلوقتي بدأت اتعلمت البرنامج وهو اتعلم الخياطة، هتبدأوا تخبطوا في الأول بقى. هيجي مثلا واحد يقول لك إيه، أنت عشان تتعلم المونتاج بشكل كويس، أو هيقول له برضه أنت عشان تتعلم شغلانتك دي بشكل كويس، أنت اقعد جنب واحد وهو بيخيط بنطلون، اقعد جنب واحد وهو بيخيط تيشيرت، اقعد جنب واحد وهو بيخيط فستان، بعد كده اقعد جنب واحد وهو بيصمم فستان، اقعد جنب واحد وهو بيفكر في فكرة فستان جديد. أنت نفس النظام، بتخش على يوتيوب، بتبدأ تلاقي فيديوهات كتير كتير جدا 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 جدا. يعني مثلا قناتي عليها فيديوهات متنوعة، فانت ما تجيش مثلا تقول انا لو اتفرجت على كل الفيديوهات دي فانا هتعلم مونتاج واشتغل بدافينشي، لا. القناة عليها فيديوهات تشرح لك نقط معين هتحتاجها خلال رحلتك للمونتاج. وقف مثلا موضوع مثلا الشيب ده، عايز تعمل موضوع الشيب، هتخش تتفرج على فيديو الشيب. عايز تعمل موضوع الخريطة، هتخش تتفرج على فيديو الخريطة، وهكذا. فهتفضل تبحث على يوتيوب على حاجات عشوائية، لازم ترسم لنفسك خطة تعلم ازاي تتعلم بعد ما تتعلم البرنامج، ازاي تتعلم المونتاج. ودي مش طيب هنقولها معلش يا مم. محمد، ثانية واحدة بس. يعني بما ان احنا بنتكلم، هقول بس حاجة سريعة يا مم. جماعة. أي حد عايز يتعلم دافينشي وعايز طريق يعني يمشي فيه وهو مطمن، من غير ما يتوه ومن غير عشوائية، ادخل على موقع بلاك ماجيك أو على قناتهم على اليوتيوب. لو دخلت على قناتهم على اليوتيوب هتلاقي فيديوهات بتشرح كل حاجة في دافينشي. لو دخلت على الموقع بتاع بلاك ماجيك هتلاقي فيه تريننج. ادخل على مم. دافينشي وبعد كده ادخل على تريننج، ومن التريننج هتلاقي بقى الفيديوهات وهتلاقي الكتب. للأمانة يا جماعة الكتب بتاعتهم قمه في الروعه، كتب تحفه عشان تتعلم. انا اتعلمت فيوجن من الكتب بتاعتهم. الكتب بتاعتهم اللغه بتاعتها سهله جدا، وميزه الكتب بتاعتهم ان هو بيفضل يشرح. يعني زي مثلا لو مثلا بيقول لك ان انت تروح علشان يعني زي مثلا في بروجكت معين. ايوه بالظبط زي محمد صبري فاتح. لو في بروجكت معين مثلا قال لك روح في البين مثلا ودوس رايت كليك عشان تعمل تايم لاين جديد. لو بروجكت تاني في الجزئيه دي هيكتب لك نفس الكلام تاني، وفي بروجكت تالت هيكتب لك نفس الكلام.
تمام. امم ايوه بالظبط، دي الكتب بتاعتهم، وكمان في ملفات العمل موجوده، فتقدر ان انت تنزل ملفات العمل، تقدر ان انت تنزل كتب. دي احسن وافضل طريقه تتعلم بيها من غير ما تتوه وتقعد تشوف بقى هنا شويه وهنا شويه، لان للاسف ما فيش حاجه على اليوتيوب بتشرح دافنشي بشكل محترم. فاضمن حاجه تذاكر منها الموقع بتاعهم، زي نفس ما محمد صبري فتح. ماشي، معلش يا محمد قطعتك، كمل. لا ولا يهمك. فاحنا بعد ما نتعلم البرنامج ونكون متمكنين في البرنامج، زي الخياط ده، بعد ما اتعلم ان هو ازاي يقعد على المكنه وازاي يبدا يخيط، وزي ما قلنا هتبدا بقى تخبط في كل الفيديوهات اللي على اليوتيوب، تتعلم من ده شويه وتتعلم من ده شويه. لكن برضه هيفضل في تريكات انت مش هتوصل لها الا بالخبره، الا بالتجربه، الا لما تتحط في موقف مثلا. سيام مثلا هيجي لك عميل يطلع عينك، يطلع عينك ومش هتلاقي منه اي مقابل ومش هتلاقي منه اي استفاده. فيما بعد لما توصل لعميل كويس هتقول اه ده انا كنت في مكان يعني. بقى فيما بعد تنصح اي حد ان هو ما يقعش غلطتك دي. فانا جاي بقى اقول الحاجات الغلطات اللي انا وقعت فيها، او انك ازاي من الاخر انك ازاي بقى تجيب عميل محترم وتبدا تشتغل معاه، او انك ازاي تشتغل صح اصلا في المونتاج. اول حاجه انت اتعلمت البرنامج، دلوقتي انت مش عارف تعمل مونتاج لايه، لان المونتاج ده عباره عن بحر كبير قوي. زي الخياط، زي ما قلنا، في بناطيل، في تيشيرتات، في فساتين، في تصميم فساتين، في تصليح، في تخييط، في تطريز. فالحاجات دي كلها بحر كبير، فانت مش هتتميز في كل حاجه، لازم تنقي لك حاجه تتميز فيها. والمونتاج سيان، هتعمل مونتاج جيمنج، هتعمل مونتاج توكينج هيد، هتعمل مونتاج توتوريالز، هتعمل مونتاج بروموز، هتعمل مونتاج اي حاجه تخطر على بالك. اي نوع من انواع الفيديوهات اللي بتشوفها على يوتيوب او على السوشيال ميديا هي نوع معين من انواع المونتاج. المونتاج مش نوع واحد، مش مجرد انك بتقص وتلزق وتحط افكتات وشات موشن جرافيك وساوند افكت وخلاص. مش هتتميز في نوع. لما تتميز في نوع ساعتها فعلا هتوصل انك تعمل فيديو ب 500 دولار وب 1000 دولار، ده بالنسبه لك هيبقى عادي، لانك كده كده متميز، عارف الكلاينت اللي جاي لك عارف انك توب في الحاجه دي، فان هو هتعمل له الفيديو بتاعه في النقطه دي بطريقه بروفيشنال. لكن لما تكون باعت بورتفوليو مثلا لعميل، في فيديو عقاري، جنبه في فيديو تيك توك، في فيديو مش عارف ايه، هو اصلا هو مش عارف انت بتقدم ايه او انت متميز في ايه. لكن لما تخش وتلاقي مثلا شركة كبيرة عارضة ان احنا عايزين مونتير في مجال العقارات مثلا، فانت تقدم لهم بورتفوليو انت بقى متخصص في مجال العقارات، فتروح تقدم لهم بورتفوليو في شغلك الاحترافي اللي انت بقى بقالك مثلا سنه بتتعلمه وسنه بتحترف فيه او اكتر من كده. تقدم لهم بقى بورتفوليو احترافي في المجال اللي هم عايزينه. ساعتها مش هيكون عندهم اي سبب ان هم يرفضوك، غير انك تقدم لهم بورتفوليو زي ما قلنا في فيديو من الشرق، فيديو من الغرب، فيديو مش عارف ايه وفيديو مش عارف ايه. لا، العملاء القليله اللي ممكن تقبل بالحاجات دي العملاء اللي هم بيدفعوا بسيط، واللي هم بيبقوا مثلا عايزين فيديوهاتهم مجرد ان هي تتعمل على السوشيال ميديا بشكل حلو شويه، او هم اصلا ما يعرفوش يعني ايه فيديوهات احترافيه، هم عايزين بس مجرد ان هو حد بيعمل ايديت، وانت مجرد ان فيديوهاتك فيها افكتات فزغللت عينيهم فاشتغلت معاهم. لكن عشان توصل للاحتراف وانك فعلا تجيب دخل كويس وكلاينت تقيل من المونتاج، لازم ان انت تحترف جزئيه المونتاج. طيب هتحترف جزئيه المونتاج ازاي؟ اول حاجه في بدايه الخطه، بعد ما تتعلم البرنامج خد وقتك في البرنامج، اتعلمته في شهر، في شهرين، في ثلاثه، دي بتاعتك انت. يوتيوب ما خلاش، هتخش تكتب تعليم دافنشي، تعليم بريمير، هتلاقي الاف الفيديوهات والاف الناس بتشرح ازاي تتعلم البرنامج. بعد كده هتبدا تاخد اسبوع او 10 ايام، المده اللي يعني في هذا السياق، المده اللي انت تقدر تخلص فيها التاسك ده، وهو انك تحدد لنفسك او تشوف نفسك في انهي كاتيجوري من المونتاج. مثلا هتخش تكتب يو اي مونتاج مثلا، هتلاقي 500 فيديو بيتكلموا عن اليو اي مونتاج. تعال مثلا نجيب فيديوهات الشورتس. لا احنا نرجع، احنا كنا جايبينه كان مثلا الفيديوهات دي، ده اليو اي، ده اليو اي. هتلاقي الاف الفيديوهات بتتكلم عن اليو اي وستايلات كتير. انت لما تبدا تتعلم ستايل واحد زي ما قلنا هتتميز فيه، هتاخد فكره من ده. انت مثلا الانيميشن ده لو انت خدت منه فكره، صعب تروح تنفذ الانيميشن ده او الاستفاده اللي هتستفيدها من الفيديو ده صعب تروح تنفذها في فيديو عقارات مثلا، ما هو ده حاجه وده حاجه تانية خالص. لكن لو انت بتعمل يو اي انيميشن، ممكن تعمل انيميشن ده، ممكن تعمل انيميشن زي ده في اليو اي بتاعك، فهيفيدك في منطقه اليو اي. مونتاج عقارات هتكتب مونتاج عقارات، مونتاج دوكيومنتري هتكتب مونتاج دوكيومنتري. عايز تدور بقى على كل الكاتيجوري اللي موجوده في المونتاج، تقدر تبحث على يوتيوب مونتاج كاتيجوري، مونتاج ستايلز،
تسال شات جي بي تي، اسال جيميناي، هيقول لك كل الانواع، لان لو ذكرت فيهم مش هنخلص. يعني مثلا في انواع جديده، مثلا اللي هو السيلز مونتاج ده، آه لا مش فالورانت، دافينشي ريزولف، نوع مونتاج جديد اللي هو اس موشن جرافيكس. ده نوع مونتاج لسه طالع من فتره قريبه، مش ناس كتير تعرفه، لكن له توتوريالز. يعني انت هتلاقي له توتوريالز حتى على دافينشي، له كذا توتوريالز، الناس ما شاء الله يعني شرحاه على بريمير، على اي حاجه، على اي برنامج هتلاقي الناس شرحاه، يعني ما شاء الله بتاع بقى له فتره، وفي اكتر من فيديو على دافينشي. طبعا دافينشي ما شاء الله يعني الكوميونتي بتاعه بيكبر، يعني بيكبر بشكل محترم. فانت بعد ما تاخد اسبوع تجرب الستايلات، تفضل تتفرج على الستايلات، يعني خد يوم مثلا كل يوم اتفرج على ستايل. البرامج كلها تقدر تعمل كل الستايلات، مثلا سواء بس دافينشي المدفوع مثلا هنقول مقارنه بدافينشي المدفوع مع بريمير وافتر افكت، فالبرامج دي سواء دول او سواء دافينشي او البرامج دي هتقدر تعمل لك اي ستايل ان شاء الله من اللي هتشوفهم على اليوتيوب. فانت اتفرج على الستايلات، حس الستايلات كده، المونتاج في الاول وفي الاخر هو مجرد احساس، مش مجرد تولز وخلاص. فانت شوف ايه الستايل اللي بالنسبه لي شبه سهل، شبه ان انا دماغي فيه بحبه، بحب اتفرج عليه. برضه الحاجه اللي انت بتحب تتفرج عليها هتتفرج عليها كتير، مش هتزهق، هتتعلم منها وانت بتتفرج، فبالتالي هتنفذ في البروجكتات بتاعتك بشكل اسرع وبشكل اسهل وبشكل احسن. فهتبدا تتفرج على كل الستايلات، تختار ستايل، تبدا بقى بعد الاسبوع ده، بعد ما خلاص اخترت الستايل ده مثلا، وان كان اليو اي انيميشن، انا دلوقتي اخترت اليو اي انيميشن، فلازما اول حاجه اعرف اليو اي انيميشن ده بيتعمل ازاي. فهاجي اكتب يو اي انيميشن مثلا، مش عارف الكيبورد ماله، هكتب يو اي انيميشن، هبدا اتفرج على انواع البروجكتات. يعني مثلا ما شاء الله واحد شرح البروجكت ده على دافينشي، هبدا بقى اتفرج عليهم، اتفرج عليهم اتفرج عليهم اتفرج عليهم، ابدا اقلد واحلل الفيديو اللي انا هتفرج عليه. هنجيب مثلا فيديو زي ده، فيديو عشوائي هنتفرج عليه، هبدا اقلده، ابدا افتح دافينشي اشوفه عمله ازاي، ابدا واحد اتنين تلاته اربعه اوصل لطريقه عمل الفيديو ده. بعد كده هسيب الفيديو في البورتفوليو بتاعي، او هسيبه عندي. ممكن تغير حاجه بسيطه مثلا فيه، تحط التاتش بتاعك مثلا في ده، او تغير الموضوع اللي هو بيتكلم عنه وتتكلم انت مثلا عن تطبيق تاني او عن موضوع تاني، بس باستخدام نفس الستايل عادي. بعد كده هتيجي على الفيديو اللي بعده، هتقوم جاي برضو واخده وتقلده. احسن طريقه علشان تحترف بيها اي حاجه في البدايه هي التقليد. في النهايه او فيما بعد ما تبقى متمكن فيها، هي اللي هي الريفرس انجينيرنج، او اللي هي الهندسه العكسيه، او اللي هو البناء العكسي. انك هتاخد فيديو هتبدا تحلله، ده هو عمل هنا كذا، فانا هبدا وراه اعمل كذا، وابدا احلل الفيديو، استخدم ساوند افكت في نقطه معينه، استخدم انيميشن معين في نقطه معينه، استخدم ماتش كات هنا في الانيميشن، وهكذا. هتبدا تحلل الفيديو من كل النواحي. بعد ما تحلل الفيديو من كل النواحي وتحترف الستايل اللي انت اخترته، هتبدأ تبني بورتفوليو. الموضوع ده هيكون خد معاك، علشان بقى نقول انك وصلت لمستوى كويس في اي نوع من انواع الانيميشن، هندي مثلا من 3 ل6 شهور. بس ده متواصل، انت قاعد مثلا مش هنقول كل يوم، قاعد مثلا في الاسبوع حوالي من 20 ل 30 ساعة في الاسبوع مثلا بتتعلم الستايل ده لحد ما تزهق منه. يعني انت تزهق منه، اللي هو خلاص انا بعمله بضفري او بعمله بصباع رجلي زي ما بنقول يعني. بعد ما تحترفه هتبدأ تعمل البورتفوليو بتاعك، تبدأ بقى تتفرج على فيديوهات، تعمل الستايلات بتاعتك، فيديوهات مثلا فكرت فيها عملتها، مثلا اعمل سيناريو مثلا اكن عميل داخل يقول لك انا عايز لنفسك ما بينك وبين نفسك يعني، انا عايز فيديو عن اليو اي انيميشن عن تطبيق مثلا، وان كان تطبيق جيميناي. فابدأ اعمل من دماغك بقى، انت هو اداك الفكرة او التاسك، انت ابدأ بقى حط دور بقى على حاجات مشابهة، حط الستوري بورد بتاعتك، نفذ الانيميشن بتاعك، نفذ الفيديو بتاعك، وحط الفيديو في الاخر لما تطلعه بشكل كويس. خد فيه وقتك، خد فيه في الفيديو يوم واتنين وتلاتة. مفيش فيديو بيتعمل في نص ساعة، مفيش فيديو في العالم احترافي بيتعمل في يوم. ده بص، اللي في يوم ده بيبقى قاعد حرفيا عليه مش اقل من 20 ساعة في اليوم، من 10 ل 20 ساعة في اليوم مثلا. انما كل الفيديوهات الاحترافية اللي بتشوفها بتفايرل
وبتجيب مشاهدات والناس بتدفع فيها فلوس كتير، الفيديوهات دي بتتعمل في وقت طويل، سواء يوم 2 3، وممكن يكون بيشتغل عليها كذا حد، ولو واحد شغال لوحده بتاخد منه وقت اكبر. عشان لما تدي مجهودك ووقتك في الحاجه وتعملها فعلا باتقان، الحاجه هتطلع فعلا حلوه. مش هتخش على البرنامج تحط هنا تعمل انيميشن هنا مش عارف ايه وهكذا وهكذا والفيديو يطلع توب. لا، فيديو ممكن يطلع حلو، لكن مش فيديو اللي هو يشغلك مع كلاينت جبارين يعني. فاحنا فهمنا كده الفكره. زي ما قلنا تاخد اول حاجه بعد ما تتعلم البرنامج، هنقول مختصر مفيد. ابدا اول حاجه اختار البرنامج واتعلم البرنامج على اي جهاز عندي. بعد كده ابدا ادور على موضوع بعد ما اتعلم البرنامج واتعلم اساسياته، ادور على موضوع الكاتيجوري بتاع المونتاج، واتفرج على فيديوهات اشوف انا ايه الستايل. عادي ممكن تجرب حتى ستايل 2 و3 لحد ما الستايل اللي انت مرتاح فيه يظبط معاك، مش مشكله. تديله برضو وقته، سواء اسبوع اسبوعين، لحد ما تنقي الستايل اللي انت هتثبت عليه. بعد كده هتقعد اشهر، مثلا 3 4 اشهر 5 اشهر، كل واحد وقدراته، لحد ما تحترف الستايل اللي انت هتشتغل فيه. بعد ما تحترف الستايل اللي انت تشتغل فيه، انت لوحدك هتلاقيك بتبدا تبني بورتفوليو، سواء من تقليد الفيديوهات، سواء زي ما قلنا من الهندسه العكسيه لما تيجي تبني فيديو. هي شبه الهندسه العكسيه هي شبه تقليد الفيديوهات، لكن في الهندسه العكسيه بقى انت هتحلل كل نقطه انت عملتها ليه وعملتها امتى في الفيديو وعملتها ازاي. ويستحسن يكون معاك نوتة او حاجه تسجل فيها كل التوبكس وكل التريكس اللي انت بتعملها، واي حاجه تقابلك في رحله تعلمك سجلها، لانك فيما بعد لما تتعلم وتبدا تشتغل في حاجات مهمه وانت بتتعلمها هتحتاجها بعدين وهتلاقيك نسيتها. فلما تيجي تفتكرها، يعني انت مش هتفتكرها، ولو جيت تفتكرها هترجع تتعلمها من الاول، هتضيع على نفسك وقت ومجهود. فانت اي توبكس هتحس مثلا ان هي مهمه وهتفيدك فيما بعد او ممكن تنساها، سجلها. سجلها بطريقتك. يعني انا معايا نوتة كاتب فيها بص بطريقه مفعكشه خالص، بس طريقه ان انا افهمها. يعني مثلا حتى في افتكر كنت بتعلم حاجه على دافينشي على الفيوجن، قمت جاي رصص النودز، لا مؤاخذه في كلمه النودز دي، رصص النودات، جمع نود نودات مش نودز. رصص النودات ديت كده وراسمهم في النوتة اللي معايا، وكاتب على كل حاجة اسمها. حتى عملت بألوان الأسهم، لأني برضو ما كنتش محترف في ألوان الأسهم، أو كنت لسه في البداية خالص. رسمت النوت 3 دي كده، وجيت كنت بتفرج على الفيديو ده وأنا مش قاعد على الجهاز، وجيت بعد كده على الجهاز طبقتها في أقل من حوالي 10 دقايق، واتعلمت طريقتها وبقت معايا في النوت. كل ما احتاج تركايه فيها ارجع ابص على الرسمه او ابص على اي حاجه بفتكرها على طول في ثانيه. فهي دي رحله التعلم. بعد ما تخلص بقى رحله التعلم وتلاقي معاك بورتفوليو كده محترم فيه على الاقل 10 فيديوهات، من 10 ل 20 فيديو احترافيين بقى بجد، خد وقتك في الموضوع ده. هتبدا بقى رحله انك تجيب عميل، وهي دي الرحله الصعبه وفي نفس الوقت السهله. عشان تجيب عميل في طريقين، او هو المين كور بتاع الموضوع، لازم أن انت والعميل تتقابلوا. فيا اما العميل هيجي لك، يا اما انت هتروح للعميل. العميل هيجي لك ازاي؟ انت مثلا واحد بتعرض شغلك، فواحد شاف شغلك عايز ينزل على صفحته شغل مقارب للشغل اللي انت بتنزله في المجال اللي انت اخترته او في الكاتيجوري اللي انت اخترتها، فهيبدأ يخش يكلمك. دي اول نقطة. تاني نقطة انك انت تروح للعميل. انت مثلا شايف واحد بيقدم محتوى اصلا اوريدي في المجال اللي انت محترف فيه، فهتبدأ انت تخش تكلمه. طيب في كلا السيناريوهين لازما يكون معاك فيديوهات قوية تغري بيها العميل ده، و اوفر كويس تغري بيه العميل ده. لو هو اللي جاي لك ده هيبقى الموضوع سهل، هو كده كده شاف فيديوهاتك وعارفك وعايز يشتغل معاك بأي تمن، فده سهل. الجزء التاني ده هنقوله ايه في النهاية. لكن ازاي بقى انت توصل للعميل او العميل هو اللي يجيلك؟ اول حاجة هو لينكد ان. لينكد ان ده يعني حرفيا بحر شغل. يعني هنفتح لينكد ان قدامكم يعني ده الجزئيه اللي كنت بقولها لكم في الميتنج اللي قبل كده على الديسكورد. ده الاكونت بتاعي، يعني مثلا في كام، ده اكونت كنت عامله، اكونت ما اهتمتش بيه حرفيا، في 228 كونكشن، مصنف كفيديو اديتور، لكن مش بعرض عليه حاجه، هو مجرد ان انا عملت الاكونت وضفت الناس وسبته. لو جينا بدانا نسكرول هتلاقي دي اعلانات ده واحد بينزل حاجته. فين اهو، مثلا ده واحد اهو من 4 ايام، فيديو اديتور نيدد، ده اعلان للشغل. سيبك من قائمه الجوبز دي، مالهاش، مش هتشتغل من عليها. ننزل تاني ام هايرنج فيديو اديتور، ادي التاني
ده كله من 228 كونكشن. انت مثلا في خلال فتره تعلمك اعمل اكونت على لينكد ان وابدا ضيف الناس اللي هي فيديو اديتور. هنبدا نسكرول هنلاقي ناس كتير عارضه ان هي محتاجه فيديو اديتور، سواء هم فيديو اديتور مثلا. ده واحد برضه هو بيقول لك 3K على المانث ومش عارف ايه، وي ار هايرنج مش عارف، عليه عروض للشغل. هتبدا بقى انت تخش تكلم الناس دي، تعرض البورتفوليو بتاعك في الكومنتات، هو عامل زي فيسبوك. المهم انك تحاول معاهم، سواء بقى هتخش تكلمهم او زي ما قلنا هتعرض البورتفوليو في الكومنتات. لو فضلنا نسكرول هنلاقي ناس اكتر يعني مثلا من فتره كده دخلت عليه حرفيا، عملت كده سكرول مثلا نفس الكميه اللي انا عملتها دي، لقيت واحد من 4 ساعات عايز فيديو اديتور. لقيت حرفيا 5 بوستات ورا بعض عايزين فيديو اديتور. فانت لو قدمت عليهم مثلا، فانت كده قدمت على 5 فرص. فانت اهو مثلا مطلوب جونيور فيديو اديتور، يعني هو حتى مش عايز سينيور، يعني هو عايز جونيور. فهتخش عشان تبحث عن الناس دي، هتيجي مثلا هنا وتكتب فيديو اديتور. هتخش هنا على البيبل، هتلاقي مثلا هنا بيقول لك فيديو اديتور موشن جرافيك ديزاينر. هتبدا تدوس ايه هنا كونكت كده، هتبدا تضيف الناس دي كلها. اي حد جنبه فيديو اديتور هتبدا تضيفه، حتى لو هو الاكونت بتاعه صغير هتبدا تضيف، لانك كل ما تضيف ناس في المجال ولينكد ان الخوارزميات تلقط ان الاكونت بتاعك تبع الناس الفيديو اديتور وكده، هتبدا تعرض عليك الناس اللي هي عندها كونكشنز كتير والناس المشهوره في المجال، وهم دول الناس اللي بينزلوا عروض للشغل باسعار عاليه. هتبدا تبعت للناس دي كلها وهم كلهم ان شاء الله بيقبلوا بيقبلوا يعني في يوم او في يومين. لكن انت فهمت الفكره. نفس الموضوع فيسبوك، هتخش على فيسبوك تخش على جروبات المونتاج، الصفحات بتاعه الدعايه والاعلان، جروبات المونتاج عموما هي المين كور بتاع الموضوع، سواء بقى جروبات المونتاج بره مصر وجوه مصر. في اي دوله انت بتتكلم انجليزي خلاص خليك في فيديو اديتور يو اس، فيديو اديتور يو كي، الحاجات اللي بتتكلم بالانجليزي، ومصر طبعا ودول الخليج لان هم بيتكلموا بالعربي. خش على الجروبات دي اكتبهم بالاسم، هيجي لك عده جروبات كتير فيها ناس. هتخش على كل جروب تشترك فيه، هتلاقي ناس يا اما عارضين ان هم محتاجين فيديو اديتور، وطبعا هتخش تكلمهم وتعرض عليهم البورتفوليو، او انك انت هتبدا تعرض شغلك على الجروب. وعلى لينكد ان برضو هتيجي على البورتفوليو بتاعك تظبط البورتفوليو سواء على فيسبوك او على لينكد ان، صورة بورتفوليو كويسة، باك جراوند كويسة احترافية، بريف او ديسكريبشن عن نفسك مختصر مفيد كويس لذيذ كده، بحيث ان اللي يخش على صفحتك يلاقيها صفحة واحد فعلا بروفيشنال، صفحتك مريحة للعين، كل حاجة في مكانها، كل حاجة سهل الوصول ليها. برضو مش هتعرف تعمل الموضوع ده، هتخش تبحث على فيديو اديتور، تخش تدور على فيديو اديتور يكون تقيل في المجال. يعني مثلا تعالى واحد الشخص ده مثلا عايزين نخش على مثلا ده داخلين عليه بالصدفه اهو، حاطط صورته، مش عارف ذكاء اصطناعي ولا ايه، بس حاطط صورته ملامحه باينه، حاطط صوره غلاف نوعا ما، صوره ما شاء الله كويسه جدا، شكلها كويس وسيمبل وبسيطه. اباوت حاطط بريف مكون من 3 باراجرافات صغير، كل حاجه يعني تحسها سيمبل ومظبطه. بعد ما تعمل البورتفوليو بتاعك هتبدا تنشر عليه حاجات من اللي انت حاططها في البورتفوليو او من اللي انت اتعلمت فيها. يعني تبدا تنشر ده بروجكت النهارده، البروجكت ده كان اخر عميل كنت عامله، لا ما تكدبش الكذب حرام. مثلا البروجكت ده اشتغلت عليه كذا مده قد كذا، ايه رايكم في البروجكت ده؟ تتفاعل مع الناس اللي موجوده عندك في الكونكشن، بحيث ان لو في واحد فعلا من اللي هم عارضين ان هم محتاجين فيديو اديتورز دول شاف الفيديو بتاعك هو ذات نفسه هيخش يكلمك. هو ليه لو واحد محتاج فيديو اديتور وشاف فيديو ليك وانت رافعه، ما انت كده كده عنده في الكونكشن، فهيظهر لك الحاجات بتاعته وهيظهر له الحاجات بتاعتك، شافه بالصدفه يا عم، ليه هو محتاج مش هيخش يكلمك وانت فرصه بالنسبه له وانت محترف بالنسبه له، فهتلاقيه هو اللي داخل يكلمك. فهي دي اسهل طرق علشان توصل لعميل انت تروح له او هو يجي لك. نفس الموضوع على فيسبوك، تبدا تنشر على البورتفوليو بتاعك، تبدا تنشر على الجروبات اللي انت اشتركت فيها. نيجي بقى لنقطه بعد ما تنشر، بعد ما تلتقي بالعميل، النقطة دي من أولها توفيق ربنا. يعني أنت خلاص العميل طالما ارتاح لك، أنت ارتحت له، الأوفرز بتاعتك كويسة، سعرك كويس، هو برضو الديدلاين لا مؤاخذة،
هو برضو الديدلاين اللي بيديهولك مناسب ليك، ضغط الشغل اللي بيديهولك مناسب. يعني انا مثلا كان واحد دخل كلمني من قيمه يومين بالظبط، قال لي انا محتاج فيديو اديتور، عايزك تعمل لي فيديوهات، فيديوهات لصفحتي. دخلت على صفحته، طبعا مثلا تعالوا نتكلم في نقطه ازاي تتكلم مع العميل. هو دخل قال لي انا عايزك تعمل لي فيديوهات للفيديوهات اللي موجوده على صفحتي، وهيكون عدد الفيديوهات من 30، مثلا من حوالي من 20 ل 30 فيديو، او فيديو كل يوم هينزل على الصفحه. فانا هبدا اشوف هل انا فعلا هقدر ادخل على صفحته اشوف الفيديوهات، وهل انا فعلا هقدر اعمل مونتاج لنوعيه الفيديوهات اللي هو بينزلها دي فيديو كل يوم. دخلت على صفحته لقيته دكتور بيسوق لنفسه على السوشيال ميديا وبيعمل اسم له. فكل فيديوهاته اللي هي ايه، توكينج هيد، هو قاعد بيتكلم، ومثلا بيحتاج منك تعمل موشن جرافيك كابشن، ساوند افكت بسيط، ومجرد مثلا تجيب صور او فيديوهات للحاجات اللي هو ايه بيشرح عليها. فما تجيش بقى تخش اول حاجه او بعد ما بعت لي الرساله، ما اجيش اخش اقول له والله فيديو كل يوم 30 فيديو فانا هاخد 20000 جنيه، الفيديو يعمل له 1000 جنيه مثلا 30000 فيديو يعمل له 1000 جنيه. هيقوم قايل لك طب شكرا سلام عليكم. هو اصلا ما عرفش ايه اللي انت هتقدمه له. هو يمكن شاف فيديوهاتك، لكن من طريقه كلامك انت قفلت سكه في وشه، وطريقه الكلام دي بتكون يعني ما بتبينش ان احنا ممكن نتفاصل في السعر. فانا دخلت على صفحته، شفت فيديوهاته، بدات اول حاجه رديت عليه: وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته، اهلا وسهلا بيك، اتفضل. آه، انا دخلت على صفحتك، شفت نوعيه الفيديوهات اللي انت بتقدمها، فعلا ما شاء الله الفيديوهات فعلا، وفعلا ممكن اطور لك من الفيديوهات او اديها لمسه جماليه اكتر. انا لاحظت في فيديوهاتك ان وانت بتتكلم مثلا في نقطه معينه او في نوعيه فيديوهات معينه من اللي انت رافعها، صوتك بيبقى قريب من المايك او المايك بيبقى قريب منك، فصوتك بيبقى مش كويس. فدي حتى نقطه ممكن انت تصلحها بعيدا عن الشغل. تبدا تديله توبكس كده بسيطه له، او كلام بحيث ان هو ايه، انت فتحت معاه كلام، مش مجرد ان هو اوفر يا لا وخلاص خلصت. لا، ما انت لما تفتح معاه كلام ممكن انتوا الاثنين توصلوا لديل كويس في النص. فبدات اقول للراجل الكلام ده وقلت له انا شفت العرض بتاعك انك عايز تعمل فيديو كل يوم. انا ما عنديش مشكله في ان انا اعمل لك فيديو كل يوم من النوعيه دي، والفيديو ان شاء الله هيتكلف كذا، لكن كذا دي لازم أن تقول له مقابل ايه. الفيديو ده هيتكلف مثلا سيان هيتكلف مثلا 300 جنيه، مثلا هيتكلف 300 جنيه. 300 جنيه دول مقابل ان انا قص الفيديوهات، تظبيط الفيديو بتاعك، مونتاج الساوند افكت، مونتاج الفيجوال افكت اللي هتحط والترانزيشن، والموشن جرافيك البسيط اللي هيتعمل، وان انا هجيب لك صور وفيديوهات تخدم اللي انت بتشرحه. او ممكن تديله بقى اوفر تاني عشان يختار ما بينهم، او ممكن نوصل السعر ده ل 500 وازود لك مثلا شويه اكتر موشن جرافيك اكتر، وازود لك تلوين للفيديوهات، وازود لك 3 دي مثلا اوبجكت او حاجات 3 دي تخدم اللي انت هتعمله بشكل احسن او بروفيشنال اكتر، وطبعا ساوند ديزاين وهكذا. فهتديله اتنين اوبشنين بحيث او اتنين باكج، هو هيختار دي او هيختار دي، او هيرفض خالص ويقول لك ايه، لا انا السعر مش مناسب معايا، شكرا. انا فعلا هو قال لي السعر مش مناسب معايا شكرا. لكن دي طريقة المحاولة الصح. لو انت ممكن تقابل 1000 عميل تشتغل مع 10 منهم بس، عادي طبيعي. لكن انت مش هتقابل كل عميل تقابله تخش له بالطريقة دي او بالكلام ده هيشتغل معاك، لا عادي. هو مش السعر بالنسبة له غالي جدا جدا. يعني حتى لو انا مثلا سيان قلت له 300 جنيه، هو قال لي 50 جنيه، فاحنا لا، احنا مش هنوصل مثلا لحاجه في النص. 150 جنيه مثلا دي بعيده عليا ان انا انزل نص السعر، وبعيد عليه ان هو يرفع 100 جنيه. طب ان هو بيدفع 50 جنيه دي قيمه قليله، فان هو يرفع تريبل السعر اللي هو بيدفعه دي بعيده برضه. فلو لقيتوا ان انتوا الاثنين في سعر بعاد عن بعض فعادي الديل ممكن يفشل، مفيش مشكله. لكن مثلا هو لو قال لي 200، قمت انا قلت له لا 270، هو قال لي طيب يا عم 250، قلت له ماشي تمام 250، يبقى وصلنا برضو لحل الوسط واشتغلنا مع بعض مثلا يعني. فدي نقطة بعد ما تبدأ توصل للعميل وتبدأ تتكلم معاه، هي دي الاسطمبة أو الطريقة اللي أنت تتكلم معاه بيها، إنك تفتح معاه كلام. بدأت تبقى معاه كلام، ما تديش لنفسك أو ما تحطش لنفسك ديدلاين أنت مش هتقدر عليه. ما يقولكش مثلا فيديو، أنا عايز فيديو في كل يوم،
وانت شغال شغل مثلا تاني ما بيخلكش مثلا تقعد في البيت يومين 3 مثلا، فهيجي في اليومين دول يقول لك فين الفيديو، هتقول له لا انا مش في البيت، هو ملوش دعوه. ما تجيش النوعيه دي من الفيديوهات بتاخد منك يومين شغل وتقول له انا هسلمك فيديو النهارده او هسلمك فيديو كمان ساعتين. لا، النوعيه دي بتاخد منك وقت اطول، فانت تحط لنفسك ديدلاين انت مش هتقدر عليه، ساعتها هيبقى شكلك وحش وهتخسر ثقته وهتخسره كعميل. فانت لا، حط لنفسك ديدلاين اللي تقدر عليه. والله بص، انا الفيديو بيتعمل في 3 ايام، عاجبك عاجبك، مش عاجبك مش عاجبك، عشان ما تجيش تضغط نفسك وتطلع حاجه وحشه. انت اصلا هتضغط نفسك هتطلع حاجه وحشه، لان الفيديو ايديتنج ده مجال ابداعي، مش مجرد انك بتحط الحاجات وخلاص. فطول ما انت مضغوط عمرك ما هتعرف تبدع. دي نقطه. بس فده المغزى او الحاجات الرئيسيه عشان انت تشتغل. لو جيت طبقت الحاجات اللي قلناها دي في اي مجال تاني زي ما قلنا بتاع الخياطه، هيختار المكان اللي هو الاله اللي هيشتغل عليها، انت هتختار السوفت وير والجهاز بتاعك، هو هيختار كاتيجوري معين يحترف فيه، سواء بقى تفصيل، تطريز، خياطه، ايا كان انت هتختار الحاجه اللي انت هتعمل فيها. هو هيبدا يعرض شغله، انت هتبدا تعرض شغلك، هتبدا تعرف الناس اللي حواليك انك بتعمل الخدمه دي عشان الناس يجوا لك. ما هي انت فكره برضو إن يعتبر انك فاتح ورشه، انت فاتح ورشه. هو نجار، ناس بتجيله تعمل عنده الكنب، انت فيديو ايديتور، ناس بتجيلك تعمل عندك الفيديوهات، لكن انت ورشتك من البيت. في نقطه بقى، نقطه الشغل مع الشركات. الشغل مع الشركات له ميزه وله عيب. لو انت مش هتخش في الطريق اللي احنا قلنا عليه ده، مش هتعمل كل اللي احنا قلنا عليه الخطه دي، انك هتحترف في حاجه، ودي يا جدعان والله صدقوني دي احسن واسهل واسرع طريقه تجيب منها فلوس كتير في المونتاج. بامانه عن تجربه، انا اشتغلت مع عميل كان كنا بنعمل فيديوهات كتير في الشهر، مثلا ممكن يوصل ل 15 فيديو مثلا ولا حاجه، لكن فيديوهات كلها تركي. اما ما زلت شغال معاه، بس انا ورطت نفسي معاه. هو جالي في الاول انا كنت محتاج فلوس، هنشتغل فيديوهات بالتركي وبالالماني، يعني لو كان الانجليزي كان هيبقى تمام، لكن انا اشتغل فيديوهات تركي وبالالماني. الفيديوهات في مثلا فيديو كل يوم او كل يومين فيديو. قلت له تمام، ليه؟ لان انا محتاج فلوس. اول فيديو عملت له وحش، عدلت عليه وفضلت قاعد اعدل عليه يوم واكتر من يوم، عدلت عليه بدل مره 3 و4، استنزفني، حرفيا استنزفني، كرهت الشغل من اول ما بداته، لكن كنت محتاج فلوس فعصرت على نفسي ليمونه. جيت فيما بقى، وكان سعره قليل، كان سعره برضو قليل، لان انا كده كده لسه فيديو جونيور في الموضوع او لسه مبتدئ. فجيت فيما بعد بدات اتطور في اللي هو اللي هو المجال بتاعه ده، اللي هو هو كان في مجال العقارات، فبدات اتطور في المجال بتاعه ده، لكن برضو الفيديوهات كلها بالتركي. انا بقيت ماشي على اسطمبه، بقيت انا حفظت اسطمبه ماشي عليها، الفيديو بجيبه بقطعه بقى عبال ما ارتبه اصلا واترجم الجمل اللي هو بيقولها، وامشي ورا كلام الناس اللي بيتقال، مثلا القط كلمه من الجمله اللي مكتوبه في السكريبت وهكذا، علشان اعرف ان ده المشهد اللي عليه الدور. كنت بقعد ساعه مثلا ولا حاجه في ترتيب الكليبات، مجرد ترتيب الكليبات قبل ما اقصقصها بقعد فيها حوالي والله مثلا يمكن نص ساعه، وفي فيديوهات بقعد فيها اكتر من نص ساعه. فده كان اصلا بيستنزفك، ما بيخلكش تبدع. واللغه غير لغتك، انت هتكتب كابشن، بس عشان تكتب مثلا تعمل انيميشن مميز او هايلايت على الكلمه المهمه، فانت هتروح تترجم كل الكلمات اللي في السكريبت، وعشان توصل للكلمه او الجمله المهمه وتعمل لها هايلايت، ده خد منك وقت. علشان تعمل حاجه ابداعيه في الموضوع، او تربط جملتين بترانزيشن معين او بنقله مشهد معين او هكذا، لا ده كله مش هتعرف تعمله. فانا خسرت وقت. لكن دي كانت تجربه، وقلت برضو انقل التجربه دي عشان لو حد هيقابل نفس التجربه ما انصحش بيها الا لو انت محتاج فلوس قوي والوقت مضغوط معاك، انك تشتغل مع عميل شبه ده، او انك تشتغل مع شركه. لانك هتشتغل مع شركه، هتروح الشركه هتضيع فيها وقت كتير، سواء لو رحت هناك هتضيع فيها وقت في البيت مثلا، هناك في الشركه او من البيت لو اشتغلت معاهم ريموتلي، مش اقل من 6 ساعات في اليوم او 8 ساعات في اليوم. ده وقت كبير تقدر تتعلم فيه حاجات كتير وتحترف فيه حاجات كتير. صدقني لو قعدت ال8 ساعات دول في يوم تتعلم فيهم ستايل معين كل يوم مثلا خلال 10 ايام، انت حرفيا هتبقى سفاح في ستايل معين، وهتعمل فيديوهات احترافيه. فهتروح تشتغل في شركه، هيدوك ضغط فيديوهات وتاسكات، وعليك مدير، وعليك مش عارف ايه، وفي ناس حواليك. الناس اللي حواليك ليها فايده ان هي هتساعدك، لو حاجه وقعت معاك
هتساعدك، لكن مرتبهم حتى هيكون قليل. احنا بنتكلم دلوقتي انك ازاي تنقل لسلمه فيديو اديتور زي ما نقول محترف، اللي هو زي ما نقول بيقبض $1000 او $500 في الفيديو. فشغل الشركات وانت مبتدئ مش مش هيغنيك او مش هيخليك تتميز في موضوع الفيديو ايديتنج، لكن له فايده. له فايده الصراحه، انك هتلاقي رو ماتيريال جاهزه هتجيلك تبدا تشتغل عليها. علشان تلاقي رو ماتيريال وانت بتتعلم، الموضوع سهل جدا. الناس بتقول لك صعب جدا، الموضوع سهل جدا. مثلا هنجيب مونتاج الجيمنج، هاجي مثلا على منصه زي تويتش هفتح تويتش، لا مش تويتش، هفتح تويتش. هتشوف انت عايز تعمل عن لعبه ايه. ما هو برضو مونتاج جيمنج، ما هو انت هتعمل مونتاج فالورانت غير ما هتعمل مونتاج فورتنايت غير اوفر واتش غير، وهكذا. هتختار اللعبه اللي انت عايز تعمل عليها مونتاج، مثلا لعبه انت بتلعبها او لعبه شفت لها فيديوهات حلوه عايز تعمل زيها. تخش مثلا، تعالوا نخش في اوفر واتش اللي انا بلعبها. اخش مثلا على واحد، لا سيبك من البت دي، اخش مثلا على واحد شبه ده، واحد محترف عنده فيورز كتير مثلا زي ده مثلا، وهخش اتفرج على اللايف بتاعه. وانا بتفرج هعمل سكرين كابتشر، هعمل سكرين ريكورد ان انا اخد اللايف بتاعه وهو طالع لايف او طالع ستريم، او لو في اوبشن ان انا احمل ستريم هحمل ستريم. وانت بتتفرج على الستريم وظيفتك انك هتاخد الكليبات اللي هو مثلا جاب فيها مالتي كيل ومش عارف وعمل فيها حاجات دي، هتكتب مثلا الوقت بتاعها في نوت، عشان لما تيجي تقطع الستريم يبقى معاك الموضوع سهل. بعد ما تحمل سكرين او تاخد له سكرين كابتشر، هتبدا تعمل فيديوهات، تعمل بقى مونتاج بتاعك، تتدرب. انت كده جبت رو ماتيريال، كده بقى معاك جيم بلاي متصور فيه لقطات. فابدا بقى غوص بقى اعمل المونتاج بتاعك. طيب عشان تتعلم مونتاج الجيمنج زي ما قلنا، هنيجي على يوتيوب نكتب جيمنج مونتاج دافينشي، مش عارف الكيبورد معاها دافينشي، لا اله الا الله، دافينشي. هتلاقي اكتر من حد بيعمل لك توتوريال انك ازاي تعمل جيمنج مونتاج. هتلاقي ناس كتير حرفيا، لو نزلنا في فيديوهات كتير انا بتفرج عليها، هتلاقي ناس كتير حرفيا بتعلمك ازاي تعمل مونتاج جيمنج على دافينشي. هتبدا تطبق وراه، وهتقوم جايب الرو ماتيريال بتاعه الشخص ده وتعمل له مونتاج، تخش تعرض عليه الفيديو، والله قبل وزي الفل وممكن يشتغل معاك مفيش مشكله، او تقوم جاي داخل حاطه في البورتفوليو بتاعك. انت كده ما خسرتش، وانت كده اتعلمت. وزي ما قلنا التيبس والتريكس والتوبيك اللي انت هتعملها وانت بتتعلم من الفيديوهات دي اللي احنا قلنا عليها دي، هتكتبهم في نوت علشان لما تيجي تشتغل على فيديو تاني تعملهم بطريقه سهله. مثلا مونتاج التوكن هيد او مونتاج البودكاست، هتيجي تكتب مثلا هنا بودكاست، هتخش على اي بودكاست هتحمله او هتاخد سكرين كابتشر وهتبدا تعمل له مونتاج. عايز تتعلم مونتاج البودكاست، هتكتب بودكاست طريقه مونتاج البودكاست. هتلاقي ناس عامله توتوريال ازاي تتعلم مونتاج، يعني مونتاج بودكاست تلقائي مش عارف ايه. انا ما اتفرجتش على الحاجات دي، لكن هتلاقي مثلا ده واحد بيشرح ازاي تعمل تأثير اللي هو اسير والحاجات من دي اهو، هتلاقي تريكات وحاجات من دي. فاهم؟ فانت كل كاتيجوري او كل حاجه هتعوز تشتغل فيها هتعرف تجيب لها رو ماتيريال منين، سواء من يوتيوب، سواء مثلا زي ما قلنا من تويتش او كده، او منصات تانية او فيديوهات تانية، او سواء انك تصور فيديوهات لنفسك. مثلا واحد عايز يعمل براند لنفسه، هتخش على الناس على الانستجرام، لازم برضو تعرف انت بتدور فين على الحاجه اللي انت عايز تعملها. هتخش على الانستجرام هتلاقي ناس كتير، مشاهير كتير بيعملوا براندنج لنفسهم. شوف فيديوهاتهم عامله ازاي، وابدا صور نفس فيديوهاتهم ومنتج نفس منتجهم في الاول، وبعد كده حط لمستك في فيديوهاتك. انت 80% من المونتاج يعني بيبقى متشابه، لكن 20% بس دي بتبقى لمسه الايديتور ده عن الايديتور ده عن الايديتور ده، هي اللي بتغير روح الفيديو او شكل الفيديو، لكن كل المونتاج بتحسه واحد يعني. الدوكيومنتري هتبدا مثلا تالف قصه مثلا او تحكي حكايه، او تجيب فويس بالاي اي وتبدا تجيب مثلا دوكيومنتري ستايل على دافينشي على بريمير وهكذا، وتبدا تنفذ نفس الموضوع. الخطه دي هتاخد منك مثلا قول يا عم سنه، قول انت واحد معدوم خالص مفيش ومشغول وكل حاجه، هتاخد منك سنه. لكن بعد السنه دي حرفيا هتكون جنيت يعني. والله شوف واحد بيقول لك ار هايرنج فيديو اديتور اوبورتيونتي من 15 ساعه، من 22 ساعه، يعني الفرص كتير، فرص كتير. زي ما قلنا بعد السنه دي، بعد ما تتعلم وتوصل لمستوى احترافي، هتكون وصلت
إنك خلاص إنك بقيت مالي مكانك في المجال وفي الشغلانة. تقدر بقى تطلب في الفيديو بتاعك $1000 براحتك، مش هيبقى فارق معاك، يبقى معاك عميل و2 و3، تبقى أنت كده شغال زي بقى ما أنت مخطط. بس أهم حاجة زي ما قلنا تمشي على الطريق الصح. تفضل تخبط في اليوتيوب، واحد يقول لك تعالى اتعلم البرنامج وتعالى اتعلم حاجة مثلا، وتضيع وقتك في فيديو أصلا. يعني أنا مثلا هتفرج على مثلا فيديو ده وقع قدامي مثلا 25 دقيقة، أنا هاتفرج عليه ليه وأنا ما باعملش مونتاج بودكاست مثلا؟ طيب لو في تريكاية مثلا وقع قدامك واتفرجت عليه، طيب في تريكاية حلوة اكتبها عادي، اكتبها واستخدمها، حاول توظفها في مونتاجك، مفيش مشكلة. لكن خليك في مجالك، مجال واحد أو كاتيجوري واحد، خده كده اقعد فيه، ربع فيه، ساعتها بعد كده هتلاقيك بقيت على العرش بتاعه زي ما بيقولوا يعني. بس هي دي الخطة علشان تشتغل مع أي عميل، أو عشان تشتغل يعني في الفيديو إيديتنج وتجيب عميل. موضوع تسعير الشغل بيختلف على حاجات كتير، خلينا ما ندخلش فيها يعني. أنت بس ابدأ الخطة دي، ومع الوقت هتلاقي التسعيرات أصلا بتقع قدامك، وأنت بتعرف التسعيرات من غير ما حد يقول لك. والتسعير المناسب معاك امشي فيه. يعني ما تجيش مثلا واحد يقول لك انا عايز فيديو بياخد منك 3 ايام شغل وفيديو متعب ويديك $10. انت لو اشتغلت 10 فيديوهات في الشهر بال$10 دول هتجمع $100 هتعيش بيهم؟ لا، وانت اصلا صارف نت وصارف كهرباء وصارف جهاز وصارف وقتك ومجهودك وشغلك ده. لا، فاكيد هتطلب اكتر. فانت بقى بتقيم شغلك على حسب حاجات كتير انت اصلا في رحله تعلمك هتلاقيها. لكن اهم حاجه تختار انت هتمنتج ايه وبس، وربنا طيب أنا في بس يوفق الناس كلها. نقطة صغيرة طيب أنا في بس نقطة صغيرة عايز أتكلم فيها في حتة مم. التسعير دي. زي ما قال محمد طبعا للأسف أنا ما لحقتش الجزء اللي فات كل اللي كنت بتتكلم فيه على الشغل، كان عندي حاجة بعملها ورجعت دلوقتي. عموما آه، بالنسبة لجزئية التسعير زي ما قال محمد، أنت خد جزئية واحدة واشتغل عليها، اشتغل عليها كتير جدا، ركز فيها بغض النظر بقى إيه هي الجزئية دي، سواء مونتاج عقارات، مونتاج ريلز، مونتاج الصوت بيقطع يا جماعه. بودكاست، اشتغل فيها كتير جدا، هتلاقي ان انت لا شعوريا كمان شهرين ثلاثه مستواك بقى في حته تانيه. طيب صوت هو الصوت بيقطع سامعيني ولا فعلا. في انتوا مع؟ طيب مش عارف كده الدنيا تمام ولا ايه؟ يعني تمام. سامعني تمام مم. ولا في مشكله؟ كده تمام، بس بتتكلم بسرعه الصوت طيب بيعلى شويه. طيب خلاص تمام ماشي، هقلل الدنيا يعني ههدي الدنيا شويه. فخد جزئيه معينه في المونتاج، مونتاج ريل او مونتاج عقارات أو مونتاج بودكاست او ايا يكن، واشتغل عليه وركز فيه، هتلاقي ان انت كمان شهرين ثلاثه مستواك بقى في حته تانيه. طيب اما تيجي بقى تسعر شغلك، ما تروحش تشتغل زي ما محمد قال، في كل الاحوال ما تشتغلش خالص ب $10 وب $20 والاسعار الغريبه دي. انا والله يا جماعه يعني حرفيا انا لما لقيت ان طبيعي جدا الناس بتشتغل ب 250 وب 300 وب 400 وب 500 وب 1000 وب 2000 وب $3000. ايوه انا ده لقيت ده ان دي حاجه طبيعي عاديه. بالنسبه للناس، عادي انا جدا. واحد صاحبي واحد صاحبي، الراجل ده صاحبي جدا، انا بشتغل انا وهو مع بعض. فكان في حد كان طلب شغل موشن جرافيكس. فبقول له اقول له اسمه عبد الوهاب، بقول له عبد الوهاب، اقول له كام؟ قال لي قول له كام؟ $300. قال لي قول له 300. فانا بقول له 300 ايه؟ قال لي $300. قال لي $300 ده لو هنا في مصر، واخد بالك؟ قال لي $300 ده لو هنا في مصر، لو بره مصر قول له 500. امم فاللي انا عايز اقوله من كلامي ده، من كلامي ده، ما تقللوش السعر. اللي يقول لك ب 10 وب 20 وب 30 يفتح الله. ايوه، ما تشتغلش لان في بحاجه كل مش الاحوال في كل مش الاحوال مناسبه معاك. بص في كل الاحوال الشعب العربي عموما، الشعب العربي وعلى فكره الموضوع ده موجود، هو موجود في العالم كله بس عند العرب بزياده. موضوع الفصال ده موجود يعني. حتى في واحد بيقول، احمد الجندي في احد فيديوهات، في واحد من الفيديوهات بتاعته بيقول ان هو اشتغل مع مؤسسه في السعوديه، هو هنا في مصر، واشتغل أونلاين مع مؤسسه في السعوديه يعمل لهم مشروع. فاتفقوا على الفلوس وكل حاجه، فبعد كده فالراجل اللي يفصل معاه بعد ما اتفقوا خلاص وابتدى الشغل وبتاع، فقال له طب ما ينفعش كذا؟ قال له ما احنا اتفقنا. قال له والله انا عارف ان احنا اتفقنا بس انا قلت اجرب يمكن توافق. بعد ما دفع العربون والراجل ابتدى يشتغل وكل حاجه، قال ايه اجرب يمكن توافق. ف... فركزوا قوي حته التسعير، ان هو ما يكونش اقل من 250 $200 ده بالميت.
ولما شغلك يكون عالي في حته معينه انت هتلاقي ان طبيعي، يعني انت لما تحط شغلك حتى لو ما عملتش الكلام اللي قاله محمد صبري في البورتفوليو بتاعه مش عارف ايه، انت مجرد ان انت عملت فيديو وبدات ان انت تنزله على السوشيال ميديا، هتلاقي ان الناس اللي بتتكلم في 10 و20 و30 دولار هيتكسفوا اساسا ان هم يدخلوا يكلموك. دي حقيقة وهتلاقي ان جدا. ان الناس اه هتلاقي ان الناس اللي بتدور على الشغل ده هم اللي هيدخلوا يكلموك. مم. فما تتكسفش. في واحد عامل فيديو توتوريال للمونتاج العقاري، قال يا جماعه ما تتكسفوش ان انتوا تطلبوا فلوس، ما مم. تتكسفش ان انت تقول له مثلا 300 دولار، ما تتكسفش. انت مكسوف من ايه؟ يعني انت يعني اصلا اللي انت سؤال، انت هتعمل خد له، الموضوع حتى من الحته دي. اللي انت انت لما تنزل مؤاخذة. انت لما تنزل تروح السوق كويس، هتشتري اي حاجه، هتشتري ان شاء الله شوكولاته كويس. الشوكولاته في شوكولاته مكتوب عليها 50 جنيه، وفي شوكولاته مكتوب عليها 500 جنيه. طيب انت لما بتاخد اللي ب 500 جنيه وبتروح على 600 جنيه، انت لو فصلت هيقول لك هو ده سعرها، فانت خدها بنفس المنطق. لما بتروح مثلا تشتري ثلاجه، انا رحت كنت اشتريت غساله من كام سنه 25000 جنيه، قال لي طب هروح افصل معاه؟ انا هتكسف ان انا افصل معاه لان انا طالع، انا واخد حاجه معينه بالسعر ده. فنفس الفكره، انت لما مستواك يوصل لحته معينه، ان انت مستواك بقى عالي في حته معينه، الناس اللي بتدور على الشغل الرخيص هيتكسف ان هو يدخل يكلمك، هيتكسف حرفيا. هو هيقول لك يا عم ده شغله في حته تانية، انا مم. اتكسف ادخل اكلمه. وهتلاقي ان اللي بيكلمك الناس اللي فعلا عايزه الشغل ده وعايزين وقادرين ان هم يدفعوا. انت بس بس فده بالنسبه لحته التسعير، ما تقلوش يا جماعه عن 200 دولار بس. انت بس شعور انك بتبقى محتاج، انا محتاج اشتغل، محتاج عميل، ده اللي بيخليك تقلل السعر. لكن انت اصلا لو فكرت فيها، حلو، حلو قوي. العميل ده انت هتعمل له مثلا شغل في الشهر، لو قلت له مثلا ب 500 دولار، او هو عميل طبيعي بيدفع 500 دولار في شغله في الشهر. طيب واحد بيدفع 500 دولار في الشغل الايديتنج بتاعه، طيب ده بيكسب كام في الشهر؟ ما اكيد بيكسب بالالافات دولارات في الشهر عشان يدفع الرقم ده عادي في الفيديوهات بتاعته. فانت هتيجي لا تقول لا ده كتير بالنسبه له فما يدفعش. لا، هو اوريدي كده كده بيدفع. لكن انت اطلب، لكن انت خليك في كاتيجوري فعلا ان الناس تكون بتدفع لك، او انت بالنسبه لك اصلا يبقى المبلغ ده عادي يدفع في فيديو. انت ممكن تبص على شغلك على فكره، تلاقي ده الشغل ده بيتعمل في ساعتين، ده انا ما ادفعش فيه 10 دولار مثلا، او انا ما ادفعش فيه 50 دولار مثلا، ده بيتعمل يا عم في ساعتين وعادي وبيتعمل سهل. ما هو بالنسبه لك سهل اصلا عشان انت اتعلمت، وانت تعبت، وانت شقيت وقعدت تتعلم وتجرب والبرنامج يكراش وضغطك يرتفع وهكذا، وتعبت في التعلم. فبالنسبه لك الفيديو سهل. لكن لو جيت اصلا لاي عميل، هتلاقيه ما بيعرفش يقص الفيديو، ما بيعرفش يحط التكست على التايم لاين، ما يعرفش يعني ايه تايم لاين اصلا. فهو بيشتري اصلا علمك اللي انت تعبت فيه، بيشتري مجهودك، وقتك، كل حاجه. فانت ما تبخسش في نفسك، ما تقللش من نفسك، وما تقللش من قدراتك، لان بالنسبه له قدراتك دي كبيره جدا. بس هي دي نقطه برضو التسعير. والله كان في حد دخل كلمني من اسبوع. وثق تماما انت لما توصل امم كمل يا اسطى. ايوه ايوه اوكي اتفضل. لا لا، كمل كمل. طيب ثق تماما، ثق تماما، ثق تماما، انت لما تشتغل على نفسك واعمل زي ما محمد قال. انا في بدايه التسجيل قلت انا على خطه انك ازاي تذاكر دافنشي كاساسيات. بعد كده محمد اتكلم في شويه التريكات اللي اتكلم فيها حلوه جدا. فانت لما تركز على التريكات دي، لما تيجي انت بايدك هيطلع معاك حاجات تانية غير حتى التريكات، وغير الحاجات الموجوده على اليوتيوب، او حتى غير الحاجات الموجوده في الكورسات. فانت لما هتوصل لمستوى معين، هتلاقي ان انت مستواك غير مستوى الناس كلها اللي شغالين في المونتاج. لان اي حد بيعمل كنترول كي في بريمير، وكنترول بي في دافنشي، ان هو عارف يعمل كات، يعني بيقول لك خلاص انا مونتير. فانت هتلاقي ان انت مستواك بقى في حته معينه. فساعتها ما تتكسفش ان انت تطلب. انت امتى تتكسف ان انت تطلب؟ لما تلاقي ان شغلك زي شغل غيرك، لما تلاقي الناس اللي شغالين ب 20 وب 30 والله العظيم انا قابلت ناس بتشتغل ب 50 جنيه، والله قابلت ناس بتشتغل الريل ب 50 جنيه، ما شاء الله، مش مكمل تمن النت ريل ب اللي 50 هيحمل جنيه بيه فانت لما الاسد. يكون شغلك، والله مش، فانت لما يكون شغلك زي شغل الناس دي، ساعتها انت هتتكسف تطلب. لكن لما شغلك يكون عالي، لا انت مش هتتكسف تطلب. وحتى اللي زي ما قلت من شويه اللي مستواه قليل هيتكسف ان هو يجي يكلمك.
إمم. تمام. من الحاجات الكويسه جدا اللي انت ممكن تعملها في استضافات مجانيه على الانترنت. ممكن انت تعمل لك موقع لطيف كده كويس، مش لازم ان هو يكون دوت كوم ودوت نت ودوت اورج، مش لا، ممكن الحاجات العاديه اللي هي بتبقى مواقع بتستضيف. وشوف لك ديزاين كويس، بعد ما تعمل شغلك اللي هو المستوى يوصل لمستوى عالي، حط شغلك على المواقع دي كويس. دي من الحاجات الكويسه جدا، ومن الحاجات المحترمه جدا، ومن الحاجات اللي بتعلي سعرك. ان انت مش حاطط، انا بشوف جدا بشوف كتير جدا على الفيسبوك بيحطوا جوجل درايف. أيوه، لكن انت أنا لما نسيت تكون أقول حاطط، النقطة دي. وفي طبعا ناس بتحط على بيهانس وكده، لكن انت لما شغلك، طيب قولها، لأ بجد اما ما تحط شاء شغلك على موقع الموضوع بيبقى لأ بجد ما شاء الله، إنك والله فكّرتني بالنقطة دي فعلًا. أنا كنت مخطط إن أنا أقولها بس نسيتها فعلًا. كويس إنك والله فكّرتني. المواقع دي بتكتب bio site هيظهر لك مواقع شبه طيب. دي. مثلًا تعالَ ناخد أول موقع ده اللي كنت عامل عليه اللي هو bio site ده. بتخش بتعمل بقى إيه، login وبتعمل template ليك بيعرض البورتفوليو بتاعك بشكل شبه ده، وبيدّيك link باسم البورتفوليو بتاعك. برضه هتحط صورة كويسة وتحط الbackground وتحط الفيديوهات بتاعتك بشكل كويس. أنت بترفعهم على درايف وبتحط لينك الدرايف، بس هو بيعمل لك مثلًا شايف زي ما أنت دي thumbnail صغيرة كده للفيديو واسم الفيديو واسم الفيديو شكلها لطيف، شكلها professional. فبحيث مثلًا هتقدّم على وظيفة أو هتبعت البورتفوليو بتاعك لحد، بتاخد اسم الموقع اللي هو اللينك بقى بيعمل لك لينك للبورتفوليو بتاعك، بتاخده كوبي وتقوم جاي رايح إيه في الشات عامل له بيست لأي حد أو كده. هو بييجي يفتح الموقع يلاقي قدامه الtemplate دي، صورتك في النُص. خلّينا نبعد من صورة الحاجات دي. صورتك في النُص وفيديوهاتك مترصصة 1، 2، 3 بشكل كويس بألوان كويسة. مش مجرد إنك رافع له link drive خُد يا عم الفيديوهات أهي اتفرّج عليها. وأصلًا link drive ما لو حاطط فيه كذا فيديو ما بيبقاش ليهم ولا thumbnail، ويا ريت اسمهم بيتعرف يتقري. لأ، فيديوهات بتبقى ملخبطة كده كلّها في بعضها. فالحاجات دي هتنفعك جدًا. الموقع ده اسمه biosite، مثلًا unfold bio. أي مواقع مثلًا اسأل مثلًا هتلاقي مثلًا يوتيوب أفضل مواقع إن أنا أعمل عليها portfolio. ما خلاش حاجة، ChatGPT، Gemini، الذكاء الاصطناعي أفضل موقع إن أنا أعمل عليه portfolio. هيظهر لك مواقع كتير، خش على المواقع وجرب وابحث ودوّر لحد ما توصل لشكل بروفيشنال تقدم بيه البورتفوليو بتاعك. انا عامل ده، انا عامل من على باي سايت البورتفوليو بتاعي القديم اللي كنت عامله على باي سايت. هو لينك اي مثلا بوست زي ده بخش في الكومنتات كاتر الفي على اللينك بتاعي، او اخش اكلم الشخص والله ده البورتفوليو بتاعي 1، 2، 3 وابعت له اللينك. فدي طريقه بروفيشنال برضو شويه انك تقدم فيها البورتفوليو بتاعك. على فكرة يا جماعة، بالنسبة إن أنت تبعت إيه في الإيميل دي، أنا دايما بروح للذكاء الاصطناعي. إن أنا مثلا عايز أبعت إيميل لشركة كذا كذا كذا، فإيه الصيغة اللي أكتبها؟ فبيكتب لي. يعني لو أنا مش عارف أكتب إيه، لو أنا مش عارف إيه الصيغة اللي أنا أكتبها، فأنا دايما بعمل كده، بروح لتشات جي بي تي إن في كذا كذا كذا، وأنا امم مثلا بشتغل كذا، وهم مثلا شركة كذا وكذا وكذا، فإيه أفضل صيغة أكتبها سواء بالعربي او بالانجليزي. فدي من الحاجات برضو ايه اللي اهتم بيها، يعني ما تكتبش اي حاجه وخلاص. لان انا اكتشفت ان في فرق بين انك انت تبعت ايميل، الايميل ليه صيغه معينه. لو هتكتب رساله على الفيسبوك ليها صيغه معينه، لو هتكتب مثلا رساله على لينكد ان ليها صيغه معينه. يعني كل منصه ليها صيغه غير التانيه، فما تعتمدش صيغه واحده في كل المنصات. امم بس يا جدعان والله ربنا يوفق كل الناس اللي هتشوف الفيديو ده على يوتيوب مثلا، والناس اللي معانا في الميتنج برضو ربنا يوفقكم كلكم يا رب يا رب العالمين، وتشتغلوا بأسعار وتوصلوا للي انتوا محتاجينه. يا ريت يعني لو حد ينفذ الخطة دي يشاركها معانا او يشارك ثمارها معانا، ويقول لنا برضو التريكات والحاجات اللي هو قابلها في رحلته. انا كده يعتبر حطيتك على اول الطريق، اللي هو حرفيا ما اظنش انك هتلاقيه على يوتيوب ان حد بيشرحه على يوتيوب، ان هو يقولك انك تعمل ايه وانك تروح فين وتيجي منين. محدش هيقول لك كده. لو هعمل بورتفوليو الفيديوهات طويلة، الفيديو يبقى كام دقيقة أو وقته عموما قد إيه. بورتفوليو فيديوهات طويلة، لو أنت عاملها للناس ورافعها على يوتيوب خد لينك الفيديو من على اليوتيوب. لو أنت مش رافعهم على اليوتيوب وهترفعهم على اللينك درايف خد أول 3 4 دقايق من الفيديو، لأن الفيديو الطويل يعني هو معظمه أو 70% من شغل الفيديو الطويل بيبقى في أول 3 4 دقايق، اللي هو الهوك ومقدمة الفيديو. أو أول دقيقتين مثلًا 3 اللي هو الجزء اللي أصلًا بيبقى فيه شغل كتير وإن الclient عايزه أصلًا، بس وحطه في الportfolio. أكيد مش هتحط يعني فيديو لا بص، انا هقول 10 لك على دقايق حاجه أو تانية. 15 دقيقة.
بص بص هقول لك على حاجه تانية. في واحد اعرفه بيشتغل امسيات ثقافيه، والامسيه الثقافيه بتبقى طويله، يعني بتبقى مدتها مثلا ساعتين امم. تقريبا يعني. ف هو المقدم الامسيه عامل حاجه لطيفه جدا. هو بيقول لك ماشي، دي الامسيه الكامله، تمام، اللي عايز يتفرج عليها على اليوتيوب، وفي نفس الوقت بياخد مقاطع صغيره بيعملها ريلز. اه. مقاطع الريلز دي هي اللي بيسوق بيها عشان الناس تشوف الامسيه. امم. مقاطع صغيره، يعني مقاطع شورت صغيره كده، زي بتاع الايه، شورت اليوتيوب، تبقى لا، مدتها مثلا دقيقه، دقيقه ونص، هو حاجات زي كده. قصده لو عايز يعرض بورتفوليو بتاعه، هو بيشتغل لونج فورم مثلا فيديوهات طويلة بس، وعايز يعرض بورتفوليو بتاعه انا فاهم للفيديوهات الطويلة ما انا بتاعته. فاهم هو في الاخر ما انا فاهم ما هو في الاخر بقى، ما انا هكمل السياره دي، وفي الاخر خالص كاتب كده جمله، ان لمشاهده الامسيه كامله ادخل على اللينك ده. اه. فالناس لما هيشوف الشورت هو هيبقى عنده تصور الحاجه دي بتتكلم عن ايه. ممكن هو لا يعني علشان برضه ايه، لان في ناس، يعني انا واحد من الناس لما بشوف فيديو طويل انا بتفرج عليه بصراحه، ولا امم. بهتم حتى ان انا اشوف اول دقيقه ولا حتى اول 5 ثواني. فانت دايما اما تيجي عايز ان انت تحط لينك حاجه معينه، انت فكر في الموضوع من زاويتك انت. خد نفسك كمثال. انا كشخص عادي لما بتفرج على تيك توك او بتفرج على اليوتيوب او بتفرج على اي حاجه، هل انا بتفرج على مثلا ايه نوعيه الفيديوهات اللي انا بتفرج عليها؟ مده الفيديو اللي انا بتفرج عليه وبهتم ان انا اكمله لحد الاخر، مده الفيديو قد ايه؟ انت خد نفسك انت كمثال، كجمهور، كمثال من الجمهور، كشخص من الجمهور، وطبق ده على التسويق بتاعك او على الشغل بتاعك. هل انت عندك استعداد انك تتفرج على فيديو كامل؟ طب الفيديو ده مدته قد ايه؟ لو عندك استعداد ماشي اوكي، لو ما عندكش استعداد فكر انت، طب ايه اللي انا ممكن اعمله، او يعني لو الشخص اللي قدامي او الشخص اللي عامل الفيديو، ايه اللي هو يعمله، او شكل الفيديو هيكون ازاي هيخليني انا اتفرج عليه. امم. فدايما خد نفسك كمثال. انا الموضوع ده على فكره بعمله في كل حاجه، حرفيا في كل حاجه. يعني انا لو ماشي في الشارع مثلا و... ورميت منديل مثلا على الارض، كويس، انا بحط نفسي، طب لو حد شافني هو هيبقى متضايق ان انا رميت منديل على الارض، فما برميش المنديل على الارض. فدي انا بعملها في كل حاجه في حياتي. لو مثلا بصلي في المسجد ورجلي مثلا ورا الخط، فانا بحط في دماغي، فانا ايه، طب لو حد واقف قدامي ورجله ورا الخط وانا عمال بدل ما ابص للسجود عمال ابص على رجله، انا هبقى متضايق. لا، انا بقف على الخط عشان اللي ورايا ما يبقاش متضايق. فدي بعملها في كل حاجه في حياتي. فانت اعملها برضو ايه، يعني حاول ان انت تعملها في كل حاجه في حياتك، واعملها برضو في حته ان انت تعرض الفيديوهات بتاعتك. وهو عموما دلوقتي ما عادش حد بيهتم ان هو يتفرج على فيديوهات طويله. فحاول ان انت يعني ما تهتمش بالموضوع ده قوي. اغلب الناس دلوقتي مهتميه بالفيديوهات القصيره، لان ما عادش حد عنده وقت ان هو يتفرج على فيديوهات طويله. فحاول ان انت يعني تخرج من الحته دي. يعني ما رفعش الفيديو ده على بس كده. اليوتيوب محدش يتفرج عليه؟ لا يا عم الحاج، انا بتكلم في حاجه تانية. لا لا، انا فاهمك ما والله. تقعدش في دي انت كمان. انا فاهمك والله. بس يا جدعان ننهي بقى الفيديو عشان ما نطولش على الفيديو، على الناس يعني على اليوتيوب، طيب الفيديو اللي ينزل على اليوتيوب. محمد هستأذنك. طيب هستأذنك بس يا محمد، كسمري سريع كده، قول امم. الخطوات بشكل سريع. اه، ما انا تمام، هقول فعلا. ان واحد كذا، اثنين كذا، ثلاثه كذا، هقول فعلا التوبكس وبعد عشان لو كده قفل حد الفيديو. يفتكرهم او يكتبهم وينفذهم. زي ما قلنا، اول حاجه هتبدا على الجهاز اللي معاك ايا كان، تبدا تتعلم تشوف السوفت وير اللي انت تشتغل عليه المناسب معاك، سواء دافينشي، سواء بريمير، سواء كاب كات، اي حاجه، سواء هتشتغل على طاسه، مش هتفرق، لكن تشوف السوفت وير اللي انت مرتاح له. حاليا كل التوتوريالز لكل البرامج موجوده على يوتيوب. بعد ما تحدد السوفت وير، هتبدأ تتعلم السوفت وير من كل النواحي بتاعته، مش من كل النواحي يا عم 100%، لا، انت تتعلم الاساسيات بتاعته، الحاجه اللي تخليك تبدأ في شغل، انك توصل لمستوى كويس فيه، انك ما تعطلش مثلا، على الاقل في الحاجات الاساسيه. يعني كده كده التركات الاحترافيه والحاجات الترندات بتنزل واحده واحده، وبنتعلمها واحده واحده فيما بعد. لكن خد وقتك في البرنامج لحد ما تبقى مرتاح مع البرنامج. بعد ما تبقى مرتاح مع البرنامج، هتبدأ بقى تدور على الكاتيجوري بتاع المونتاج، سواء انواع المونتاج، تايبس، مونتاج عقارات، مونتاج يو اي، مونتاج لونج فورم، شورت فورم، وهكذا. قدامك بحر طويل، خلي الذكاء الصناعي يرص لك البحر ده، وابدأ ابحث بكل واحد باسمه على يوتيوب. شوف الاشكال بتاعته، شوف هل هو تمام معاك، هل انت بتستمتع وانت بتتفرج عليه ولا لا، دي اهم نقطة، هل هتقدر تبدع فيه ولا لا. وجرب، اكتب على يوتيوب طريقة عمل مونتاج كذا، طريقة عمل مونتاج كذا، وخش جرب، وحاول تقلد التوتوريالز اللي بتشوفها.
لقيت نفسك مرتاح في نوع المونتاج ده وتمام زي الفل، خلاص رسيت على النوع. بعد كده هتبدأ تخش تدور بقى، مش توتوريالز، تدور على الفيديوهات اللي معمولة من من النوع ده ومفيرلة، الفيديوهات اللي الناس فعلا شافتها وحبتها، والفيديوهات الكويسة من النوع ده، وتبدأ تعمل لهم تقليد وزي ما قلنا تحليل، او اللي هي الهندسة العكسية، تبدأ تبنيهم من الأول، تحللهم، تشوف الانيميشن، ساوند افكت. صحيح حاجة في نقطة الساوند افكت، ان شاء الله اعمل فيديو عنها قريب، فيديو جميل جدا عن الساوند افكت، هيسهل الموضوع جدا. الساوند افكت بعد ما تجمع شوية ساوند افكت مشهورين وبيخدموك في كل حاجة، يعني انت هتجمع شوية حاجات كتير، هتخش كده على فيديوهات معينة، ان شاء الله هنبقى نشرح ده كله في الفيديو عشان ما نطولش. بص خليها مفاجأة، خليها مفاجأة في فيديو الساوند افكت ان شاء الله. فزي ما قلنا هتبدأ تاخد فيديوهات المفيرلة في النوع اللي انت اخترته، وتبدأ تبنيها من الصفر، بحيث انك تتعلم الخطوات وتتعلم التريكات، وكل التريكات اللي هتتعلمها او التوبكس اللي انت هتحتاجها فيما بعد تكتبها في نوتة جنبك. بعدين هتبدأ بقى تعمل بورتفوليو لنفسك، سواء زي ما قلنا على حسب النوعية اللي انت اخترتها، هتجيب الرو ماتيريال بتاعتها، سواء زي ما قلنا جيمنج، عقارات، بودكاست، اي حاجة، هتبدأ تخش تجيب الماتيريال بتاعتها من المكان اللي هي مخصصة له، وتعمل المونتاج بتاعك، تبني بورتفوليو تحطه في المواقع اللي قلناها بشكل احترافي. بعد كده تبدأ تعمل اكونت وتعمل لنفسك هوية على مواقع السوشيال ميديا، سواء زي ما قلنا على لينكد ان وفيسبوك، تبدأ تخش في الجروبات، تعمل كونكشنز مع الناس، تضيف ناس على لينكد ان. هتلاقي الناس بقى سواء بيعرضوا وظائف، او انت مثلا ممكن تخش اليوتيوبرز معينين زي ما قلنا في موضوع الجيمنج، حتى ممكن تخش الستريمر تقول له انا عملت لك شويه مثلا 10 ريلز احترافيين من الستريم بتاعك امبارح، هو ده انا زي الفل، تمام، فنشتغل مع بعض، انت كده بتفيده جدا. فهتخش تبعت له، تبعت ل 100 واحد في اليوم، ابعت، قدرت تبعت لاكتر من كده ابعت. تخش على لينكد ان لقيت 50 وظيفه، قدم عليهم كلهم، قدم عليهم كلهم. انت عشان تشتغل من الفيديو اديتنج كويس، هنقول على الاقل يبقى معاك 3 عملاء، على الاقل 3 عملاء مستمرين في الشهر تشتغل لهم، هتلاقي معاك في الاخر دخل كويس، حتى لو هم دخلهم مش احسن حاجه،